عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. انا حيدر من شركة جي اس ام جيت. اليوم باش نبدلوا افيشور سامسونج A30 وش نخدموا الكرونو ونشوفوا قداش باش ياخذ لنا وقت بالضبط. بسم الله. توا خدموا الكرونو. بون تليفون توا سخناه خاطر اول ايتاب هي نسخنوا التليفون ومن بعد نبدا. mettre la place. نحيو لبيس. نحيو سلوت سيم سبورت تاع سيم. نحيو كومبرانت. هذه لا كارت مير، هذه البلاك دو شارج. هذوما لي دو ناب اللي مكتوبين البلاك دو شارج والكارت مير. هذه الباتري. هذا الفيبرور. هذا لافيشور جديد باك سيرفيس A30. حطوا البطارية. نعاودو نراجعو الفيبرور توا. رجعنا لونتين، نرجعو الفيبرور، نرجعو لكارت مير. خدمة التليفون. سكروا الظهر تاعو. نراجعو لومبرانت. سكروا لي بيس.
يعطيكم الصحة كي تفرجتوا فينا، ما تنساوش تشتركوا بالقناة متاعنا على اليوتيوب. مرحبا بكم الناس الكل.